سلام، واش راكم؟ لاباس؟ بخير؟ j'espère راكم كاع لاباس. الحمد لله يا ربي. bon، اليوم حنديركم بغيوش اللي هو pain suisse اللي تقدروا تحشوه بالزبيب ولا ب la crème ولا. دوكا انا اليوم حنحشيه ب les pépites تاع chocolat. bon voilà les ingrédients. انا ماني نسخن، راني كنسخن هنايا، ماشي نسخنو، غير يولي tiède برك، غير tiède. كاس حليب، كاس ماء. هاد الكاس اللي تشربوا فيه الماء قيسو هكايا. هنا عندي كاس حليب هنايا وكاس ماء. هنا تقدروا ديروا زوج كيسان تاع الحليب direct بلا ما دي، خاطرش انا دوك علاه درت هكايا؟ باش نزيد ندير، comment dirais-je، باش نزيد ندير لها زوج مغارف تاع لحظة les poudres هنايا. وعندي نص كاس زيت هنا، عندي نص كاس زيت. avec le même verre تقيسو كلش به هكايا. نص كاس تاع الزيت، نزيدو هنايا زوج مغارف، ماشي معمرين هكا، شي bombé كاع، زوج مغارف تاع خميره تاع الخبز، نحطوهم هنايا هكا. وهنا نزيد la levure، شكاره فيها 10 غرام، فيها شكاره 10 غرام، حندير منها نص برك، حندير منها غير نص، نحطها هنايا. نزيد نص كاس تاع السكر، نزيد كاس تاع السكر plutôt، سامحوني، ندير كاس تاع السكر ومبشور الليمون اللي هو le zeste de citron، un zeste de citron. كترولو le zeste de citron ولا ديروا la vanille ولا zeste تاع تشينا ولا اللي حبيتو. المهم هنا انا حندير لها le blanc d'œuf و le jaune نسحقو pour le. bon، انا درت le blanc d'œuf داخل هادي، و le jaune هذا نسحقوه pour la dorure تاع les pains suisses تاعنا. نخلوه هنا de côté، وهنا نديرو هكداك الكاس تاع السكر هنا. هنا دوكا ندير le zeste تاع ال citron، ندير هذا. نبداو نزيدو الفرينة باش نزيد لها هنايا 2 cuillères à soupe تاع زوج مغارف تاع لحظة les poudres. هنايا تقدروا تستغناو على les poudres، ديروا غير زوج كيسان تاع الحليب، juste تسمى كاس حليب. donc نزيد لها parce que كاين الناس بالك ما يلقاوش هاد les poudres، alors il vaut mieux يديروا زوج كيسان تاع الحليب وخلاص. هنا دوك نبداو نديرو الفرينة ونلمو العجين. voilà، ندير زوج مغارف هكا تاع الخضر، طرية بزاف، ماشي يابسه، تكون حاكمه روحها، تقدروا تعجنوها quoi، parce que non هي ماهيش حتى تعجن، mais بصح تقدروا تحكموا فيها. انا دوك نبدا نزيد الفرينة. ما نقولكمش شحال exactement شحال راح تدخلها فرينه، parce que انا ما على باليش، ça dépend الكاس اللي ديروه نتوما. voilà، لميتها بالفرينه، دخلت لي واحد 600 غرام هكاك، فايتو en tout cas 500 غرام. bon، هنايا هي تتلاصق شوية، هي لا غالب، parce que مع الخميره وكاع داكشي، الزيت surtout. راني كي مسيتها هكايا بيدي هذه مليحة. المهم نكمل لكم la suite ان شاء الله. bon، هذه هي، نغطيها، نكمل لكم la suite. شوفوا هنا من بعد ما خمرت لي très bien. دوك نحبطوا لها الخمور، الخميره، الخمر تاعها، ونوريكم كيفاه نديروا لها. bon، انا هنا راني واجدة la margarine، نسحقوا la margarine، نسحقوا les pépites de chocolat. انا عندي زوج انواع، عندي قسمتها هكا على زوج. هنا باش ندردرو غير شوية هكا فرينه باش نحلوها هنايا ان شاء الله. دوك نحلوها بالحلال. voilà، راني نحل فيها هكايا، راني حليت لها، درت شوية فرينه. ما تحلوهاش رقيقه بزاف، نتوما حلو ودوروا، essayez تجيبوها هكا ماشي مدوره، essayez تجيبوها هكا un carré، essayez تجيبوها carré هكايا. المهم ما تكونش رقيقه بزاف، ما تكونش رقيقه اصلا. ها كيفاش تكون. Voilà كيفاش تكون، كيما نديرو تشارك العريان، تشارك مسكر. Voilà، سقمو كاع. انايا اذا جاك حبيتو هكا تسقموها غير بيديكم باش تجيكم هكا متساويه، c'est pas la peine تقطعو. Voilà، هذه هي. انا كملت هنايا. ديروا هكا des morceaux de beurre، de margarine ولا الزبدة ولا اللي كاين اللي عندكم، مشوها هكا بلا عقل كامل، مشوها كاع في الطرف حتى وين تغطوا، حتى وين تكملوا كاع la pâte، مشوها كامل هكا. هنا كاين اللي يحب يدير لها تجي بنينه تاني ب la crème pâtissière، تجي بنينه. Voilà، هنا ديروا لها كاع، تمشوا لها كاع ديك الزبدة هكايا. Après هنايا ندردروا عليها هكا شيكولا، ندردروا عليها les pépites de chocolat. نزيد انا البيضة هذه، ندير بيضة وندير marron هكا، دردروا عليها كامل، مشوها هكا، تمشوا روحوا منه ومنه، مشوا، تخلوش النفس لداخل، تخلوهاش تتعمر بالنفس. المهم تمشوها، جيبوها لقدام، سقموا لها الطرف تاعها هذا تاع تحتاني، خلوها. Voilà، حطوا عليهم هكايا، لازم تخلوا l'espace بيناتهم. نوهم بال jaune d'œuf هذاك، نخلط له شوية قهوة كحلة ولا un Nescafé اللي عندكم، نسكافي ولا قهوة ولا الكاكاو. Voilà، بعد direct لل four، ما نخلوهمش يخمروا هنايا، يعاودوا يخمروا، direct لل four. ال four راهو شاعل سخون. ان شاء الله كي يطيبوا نوريهم. Voilà، هذا وين طابو، خرجتهم من ال four، très bien طابو لي، حمارو كيفاش. ما نمسوهمش بزاف، ما نعبزوهمش parce que راهم سخونين. هنايا اذا تاكلوهم كاع على خطره، دهنوهم بال nappage ولا كلوا الباقي، خلوهم يبردوا. كي يبردوا حطوهم في congélateur كيما الخبز، ما يصالهم والو parce que c'est des brioches، ما يصالهم والو. من بعد كل ما تحبوا تاكلوا خرجوا زو. هنا من بعد ما بردوا، ماشي بردوا، ولاو شوية tièdes، دهنوهم شوية ب nappage ولا بالمعجون اللي عندكم. انا دهنت غير quelques-unes كيما فهمتكم، ما ندهنهمش كامل. Voilà كيفاش يجوا، ماشي معجنين وخفاف. ان شاء الله تعجبكم la recette وتسيوها وتاكلوهم والشهيه طيبه. سلام.